وعدت المجموعة الإقليمية للدرك الوطني بمختلف تشكيلاتها، سواء سرايا أمن الطرقات أو الفرق الإقليمية أو فرق الأمن والتدخل، متواجدة في الميدان بنسبة 24 ساعة، سهرا منها على حماية المواطن وممتلكاته، خاصة في الفترة الحالية التي تشهد توافد كبير للسكان تزامنا مع العطلة الشتوية والاحتفال بنهاية رأس السنة الميلادية. إلى جميع الوحدات العاملة بالميدان، بداية المهمة. التواجد الميداني الكثيف لأفراد الدرك الوطني من أجل حماية الممتلكات العمومية وضمان أمن واستقرار المواطنين. جميع الأفراد يكونوا في حال جاهزية، تبليغ عن أي تحركات مشبوهة. إن شاء الله يكون عام سعيد على البلاد وعلى الشعب الجزائري كامل. إن شاء الله نتمنوا الأمن والأمان للبلاد تاعنا. أسقوس مكاز أسقوس يربح إن شاء الله يديرينك. تزامنا مع العطلة الشتوية وكذا رأس السنة، تشهد المنطقة توافد عدد كبير من المواطنين من الداخل وخارج الولاية، ولأجل ذلك قمنا بوضع مخطط أمني واستعجالي يضمن حماية المواطنين وممتلكاتهم. نحب بلادي بزاف، ونحب نحوس في بلادي ماشي في l'étranger. كي نروحو في الطريق كاين la sécurité، كاين كلشي. تحية الجزائر، عام سعيد الجزائر، وبلادنا تبقى حرة إن شاء الله، فلسطين تحرر. عام سعيد وكل عام وحنا بخير، ان شاء الله يكون عليهم 2024 عام يجوز عليهم ان شاء الله بكل نجاحات وتألق، و 2025 ان شاء الله ما خير. العطلة الشتوية وراجعت مع حلول السنة الجديدة اللي رانا نشوفوا تكاتف حركة المرور. نوصي كافة المواطنين بأخذ الحيطة والحذر. أزول فلاون أسقاس أمكازا كل إيواثماثني وإيثيثماثيني إن شاء الله. Je vous souhaite tout le bonheur du monde إن شاء الله، et إن شاء الله ذا سقاس هون داوين la joie إن شاء الله هردوني ثنون. احنا الشعب تاعنا نتمناو كيما نقولوا حنا الدولة تاعنا تخدم ما شاء الله، تبدلوا بزاف امورات على واش كنا وكيما رانا تبدلوا بزاف. كيما يقولوا ناكل خبزه في داري ولا ناكل مرسل لحم في خيمة ولا في كاش بلاصة واحدة اخرى. ونتمنى للشعب الجزائري كامل سنة جديدة سعيدة ان شاء الله. تحية بلادنا وتحية درك الوطن. السلام عليكم، عام سعيد ان شاء الله. J'aime l'Algérie. J'aime l'Algérie.